السلام عليكم ومرحبا بكم في فيديو جديد. اليوم غنديرو واحد الامتحان محلي اللي تدار في تزميت 2020 وغنبداو بليكزيرسيس 1 كالكولي اي سامبليفي. غنحسبو وغنبسطو جذر 25 3 جذر 2 تو بويسونس 2 جذر 3 ناقص جذر 5 فوا جذر 3 زائد جذر 5 وجذر 2 ناقص جذر 50 زائد جذر 32. جذر 25 تساوي جذر 5 بويسونس 2 غنمشي للأس مع الجذر المربع تساوي 5. 3 جذر 2 كلشي بويسونس 2 غنديرو 3 بويسونس 2 فوا جذر 2 بويسونس 2 تساوي 3 بويسونس 2 هي 9 فوا 2 الأس والجذر المربع غيمشيو ويبقى لنا 9 فوا 2 تساوي 18. جذر 3 ناقص جذر 5 فوا جذر 3 زائد جذر 5 غنديروهم في واحد الجذر كبير وغنديرو 3 ناقص جذر 5 بين قوسين فوا 3 زائد جذر 5. كنشوفو هنا راه كاينة متطابقة عامة تساوي المتطابقة العامة ديال أ ناقص بي و أ زائد بي تساوي أ بويسونس 2 ناقص بي بويسونس 2 يعني تساوي 3 بويسونس 2 جذر 3 بويسونس 2 ناقص جذر 5 بويسونس 2 تساوي 3 بويسونس 2 هي 9 ناقص الأس غنمشي مع الجذر تبقى لنا 5 تساوي جذر 4 تساوي 2. جذر 2 ناقص جذر 50 زائد جذر 32 غنبسطوها بعدا. جذر 2 ناقص جذر 50 هي جذر 25 فوا 2 زائد جذر 16 فوا 2 تساوي جذر 2 ناقص جذر 25 فوا جذر 2 زائد جذر 16 فوا جذر 2 تساوي جذر 2 ناقص 5 فوا جذر 2 زائد 4 فوا جذر 2. هنا غنعملو بجذر 2 حيت كاينة عندنا هنا وهنا وهنا غنعملو بها تساوي جذر 2 هنا راه كاين فوا 1 يعني 1 ناقص 5 زائد 4 تساوي جذر 2 عامل لي 1 ناقص 5 تساوي ناقص 4 زائد 4 تساوي 0 يعني 2 فوا 0 اللي تساوي 0. دابا غننتقل للسؤال الثاني اللي هو اون فيلو راديكال او دينوميناتور. غنحيدو الجذر المربع من المقام. هنا غنضربو فوا جذر 3 يعني 7 فوا جذر 3 و 2 جذر 3 فوا جذر 3 تساوي 7 فوا جذر 3 يعني 7 جذر 3 على 2 جذر 3 فوا جذر 3 تعطينا 2 جذر 3 بويسونس 2 تساوي 7 جذر 3 على 2 جذر 3 غنمشي للأس مع الراديكال ويبقى لنا 2 فوا 3 تساوي 7 جذر 3 على 2 فوا 3 هي 6 وحنا حيدنا الراديكال. دابا ندوزو للثاني حيت هنا عندنا 2 جذور غنضربو في المرافق ديال جذر 7 ناقص جذر 3 يعني 5 فوا جذر 7 زائد جذر 3 على جذر 7 ناقص جذر 3 وجذر 7 زائد جذر 3 تساوي هنا 5 فوا جذر 7 زائد 5 فوا جذر 3 على
هنا عندنا متطابقة ديال أ ناقص بي عامل لي أ ناقص زائد بي، يعني أ بويسونس دو زائد بي بويسونس ناقص بي بويسونس دو، يعني جذر 7 بويسونس دو ناقص جذر 3 بويسونس دو تساوي 5 جذر 7. 5 فوق جذر 7 تبقى 5 جذر 7 زائد 5 جذر 3 على جذر 7 بويسونس دو هي 7 ناقص جذر 3 بويسونس دو هي 3 تساوي 5 جذر 7 زائد 5 جذر 3 على 7 ناقص 3 هي 4. وإحنا حيدنا لغة إيكال من الدونوميناتور. دابا ننتقل للسؤال الثالث اللي هو بوزون أ إيكالا 8 فوا 10 أس ناقص 22 فوا 2525 على 5 أس ناقص 6 فوا 1 على 2 أس 3 أس 2 فوا 10 أس ناقص أس 17. قالين هنا مونطخي كو أ تساوي 2020 فوا 10 أس ناقص 32، يعني غنحسبو خاصنا نحسبو أ، وباش نحيدو الكسر خاصنا غنضربو في المقلوب ديال المقام، يعني أ تساوي 8 فوا 10 أس ناقص 22 فوا 2525 فوا مقلوب ديال 5 أس ناقص 6 وهي 5 أس 6 فوا المقلوب ديال 1 على 2 هي 2 على 1 هي 2 أس 3 أس 2 فوا 10 أس ناقص 17 تساوي 8 فوا 10 أس ناقص 22 فوا 2525 فوا 5 أس 6 فوا 2، يعني 2 أس 3 أس 2 يعني غنضربو 3 في 2 غتعطينا 6، يعني 2 أس 6 فوا 10 أس ناقص 17 تساوي 8 فوا 10 أس ناقص 22 فوا 2525 فوا 5 أس 6 و 2 أس 6 غنديرو 5 فوا 2 يعني 10 أس 6 فوا 10 أس ناقص 17 تساوي 8 فوا 10 أس ناقص 22 غنجيبو هاد 10 هنا فوا 10 أس 6 وفوا 10 أس ناقص 17 فوا 2525 تساوي 8 فوا 10 غنديرو واحد القوس غنديرو ناقص 22 زائد 6 وناقص 17 فوا 2525 تساوي 8 فوا 10 ناقص 22 زائد 6 زائد 17 تساوي 10 فوا 10 أس ناقص 33 فوا 2525. طبعا نديرو تساوي 8 فوا 252.5 باش تعطينا 2020 فوا 8 فوا 252.5 باش تعطينا 2020 فوا 10 باش حولنا الفاصلة من هنا لهنا
وغنديرو فوا 10 أس ناقص 33 اللي هنا، 10 أس ناقص 33 تساوي 8 فوا 252.5 هي 2020 فوا 10. هنا عندنا 10 أس واحد ناقص 33 يعني 1 ناقص 33 تساوي 2020 فوا 10 أس ناقص 32. وإحنا بينا بأنه تساوي 2020 فوا 10 أس ناقص 32. دابا ننتقلو ل B. دوني ليكريتور سيونتيفيك دو نومبر غنعطيو الكتابة العلمية تاع داك العدد اللي لقيناه اللي هو تساوي 2020 فوا 10 أس ناقص 32. غنديرو تساوي 2.0 فوا 10 أس 3 حيت 3 الأرقام وغنديرو فوا 10 اللي عندنا 10 أس ناقص 32 تساوي غنحيدو بعد هاد الصفر حيت مصالحش غنديرو 2.02 فوا 10 و 3 يعني 10 أس 3 فوا 10 أس ناقص 32 يعني غنديرو 10 أس 3 زائد ناقص 32 يعني 3 ناقص 32 تساوي 2.0 فوا 10 أس 3 ناقص 32 هي ناقص 29. وإحنا لقينا ليكريتور سيونتيفيك. دابا غندوزو لسي فاكتوريزي ليكسبرسيون سويفونت B تساوي 9 إكس بويسونس 2 ناقص 5 زائد 4 إكس زائد جذر 5 كلشي عامل 3 إكس ناقص جذر 5. هذا عندنا معمل من قبل يعني غنعملو هي الجزء ونديرو تساوي 9 إكس بويسونس 2 هي 3 إكس لو تو بويسونس 2 ناقص تا 5 غنحولوها البويسونس 2 تاعي غنديرو ليها جذر 5 بويسونس 2 زائد هذا ما غنغيروش غنكتبو كيما هو 4 إكس زائد جذر 5 3 إكس ناقص جذر 5 تساوي 3 إكس لو تو بويسونس 2 ناقص جذر 5 لو تو بويسونس 2 تساوي غنخرجو واحد المتطابقة عامة واللي هي أ بويسونس 2 ناقص بي بويسونس 2 تساوي أ زائد بي و أ ناقص بي يعني 3 إكس ناقص جذر 5 عامل لي 3 إكس زائد جذر 5 وهادشي غنكتبو كيما هو زائد 4 إكس زائد جذر 5 و 3 إكس ناقص جذر 5 تساوي هنا عندنا 3 إكس ناقص جذر 5 مكرر يعني غنعملو ب هنا وهنا غنديرو 3 إكس ناقص جذر 5 عامل 3 إكس زائد جذر 5 زائد 4 إكس زائد جذر 5 تساوي 3 إكس ناقص جذر 5 عامل لي 3 إكس و 4 إكس هي 7 إكس زائد جذر 5 زائد جذر 5 و جذر 5 يعني جذر 2 جذر 5 2 جذر 5 وإحنا فاكتوريزينا ليكسبرسيون. دابا ننتقلو للدي اللي هو ديفلوبي يسامبليفي. عندنا بي تساوي 9 إكس بويسونس 2 ناقص 5 زائد
4 إكس زائد جذر 5 عامل لي 3 إكس ناقص جذر 5. فاش عملناها لقينا بأنها تساوي 3 إكس ناقص جذر 5 عامل لي 7 إكس زائد جوج جذر 5. وحنا دابا غنبسطوها، يعني غنجيو تساوي 3 إكس فوا 7 إكس زائد 3 إكس فوا جوج جذر 5 ناقص جذر 5 فوا 7 إكس ناقص جذر 5 فوا جوج جذر 5 تساوي 3 إكس 3 فوا 7 هي 21 إكس بوسونس 2 زائد 3 إكس فوا جوج هي 6 إكس جذر 5 ناقص 7 إكس فوا جذر 5 يعني 7 إكس جذر 5 ناقص جذر 5 فوا جوج فوا جذر 5 يعني جوج جذر 5 بوسونس 2 تساوي 21 إكس بوسونس 2 زائد 6 إكس جذر 5 ناقص 7 إكس جذر 5 يعني 6 ناقص 7 إكس جذر 5 يعني ناقص 1 إكس جذر 5 ناقص جوج فوا غنمشي الأس مع الجذر غيبقى لنا 5 تساوي 21 إكس بوسونس 2 ناقص 1 إكس جذر 5 ناقص جوج في 5 هي 10 تساوي 21 إكس بوسونس 2 ناقص إكس جذر 5 ناقص 10 وحنا نشرنا بي. دابا غننتقلو ليكزيرسيس 2. في السؤال الأول A et B دو نومبر ريال تيل كو A مقدر بين ناقص 5 وناقص 3 و B مقدر بين 1 و 4. encadrer AB 1 لا B و A زائد B. Un encadrement de A plus B. On a A مقدر بين ناقص 5 وناقص 3 و B مقدر بين 1 و 4 يعني alors A زائد B مقدر بين ناقص 5 زائد 1 وناقص 3 زائد 4. دونك A زائد B مقدر بين ناقص 5 زائد 1 يعني ناقص 4 وناقص 3 زائد 4 هي 1. دابا ندوزو للكادغومون دو 1 على B. دابا غنخدمو غير بالنقطة ديال B يعني الانفيرس ديال 1 على B غتغير لوغدر يعني الوغ 1 على B مقدر بين 1 على 4 1 على 1 هي 1. دابا غندوزو للكادغومون دو A فوا B. حيت هنا عندنا أعداد سالبة غنديرو ناقص 5 فوا 1 وناقص 5 فوا 4 وناقص 3 فوا 1 وناقص 3 فوا 4. قلنا ناقص 5 فوا 1 وناقص 5 فوا 4 تساوي هنا ناقص 5 وناقص 20. وهنا تاني ناقص 3 فوا 1 اللي هي ناقص 3 وناقص 3 فوا 4 اللي هي ناقص 12. غنهزو أكبر عدد اللي هو ناقص 3 وأصغر عدد اللي هو ناقص 20. دونك A فوا B محصور بين ناقص 20 وناقص 3. دابا ندوزو ل A في السؤال الثاني. مونطري كو جوج جذر 7 ناقص 3 جذر 5
لو تو بويسونس دو تساوي 73 ناقص 12 جذر 35. هنا غنديرو متطابقة هما، حيت هنا عندنا المتطابقة ديال أ ناقص بي لو تو بويسونس دو، يعني عندنا 2 جذر 7 ناقص 3 جذر 5 كلشي بويسونس دو تساوي 2 جذر 7 كلشي بويسونس دو ناقص 2 فوا 2 جذر 7 فوا 3 جذر 5 زائد 3 جذر 5 لو تو بويسونس دو تساوي 2 و 2 يعني 4. الأس غيمشي مع جذر مربع يعني فوا 7 ناقص 2 في 2 فوا جذر 7 هنا عندنا 4 جذر 7 فوا 3 فوا 5 3 فوا جذر 5 يعني 3 جذر 5 زائد 3 بويسونس دو هي 9 فوا جذر 5 غيمشي الجذر مع الأس يعني فوا 5 تساوي 28 ناقص 4 غنجي هو 3 يعني 4 فوا 3 فوا جذر 7 فوا جذر 5 زائد 9 فوا 5 هي 45 تساوي 28 ناقص 4 3 12 فوا جذر 7 فوا 5 زائد 45 تساوي 28 غنجيبو عندها 45 ناقص 12 فوا جذر 35 تساوي 28 و 45 73 ناقص 12 جذر 35. وإحنا لقينا وبينا بأنه 2 جذر 7 ناقص 3 جذر 5 لو تو بويسونس دو تساوي 73 ناقص 12 جذر 35. ب في السؤال الثاني كومباري 2 جذر 7 و 3 جذر 5. هادو في حيت عندهم الجذر وهما بوزيتيف يعني غنديرو المقارنة ديال الأسين ديالهم واللي هي 2 جذر 7 2 بويسونس 2 اي 3 جذر 5 لو تو بويسونس 2 بويسونس 2 يعني 4 جذر 7 غيمشي الجذر مع الأس فوا 7 اي 3 بويسونس 2 هي 9 فوا جذر 5 جذر 2 جذر فوا جذر 5 الجذر غيمشي مع الأس يعني فوا 5 4 فوا 7 تساوي 28 اي 9 فوا 5 45 يعني غنديرو المقارنة ديال 28 و 45 و 28 أصغر من 45 ألوغ لا دونك 2 جذر 7 أصغر من 3 جذر 5. ننتقل للسي déduire une simplification du nombre جذر 73 ناقص 12 جذر 35. الأمة هادي أنا اللي كتبدا معطوهاش لينا في الفرض حيت عقلتو في أ حسبنا بأنه ولا لقينا بأنه 2 جذر 7 ناقص 3 جذر 5 لو تو بويسونس 2 تساوي 73 ناقص 12 جذر 35 يعني 73 ناقص 12 جذر 35 تساوي 2 جذر 7 ناقص 3 جذر 5. هنا دارو الجذر زادو هنا الجذر تاعنا غنزيدو الجذر يعني جذر
وغنزيدو تاني الجذر هنا غيمشي مع أس 2 تساوي جوج جذر 7 ناقص 3 5. ألوغ جذر 73 ناقص 12 جذر 35 تساوي جوج جذر 7 ناقص 3 جذر 5. وحنا استنتجنا لا سامبليفيكاسيون ديال جذر 73 ناقص 12 جذر 35. طبعا تقرير دي كالكولي x puissance 2 زائد 3 racine carré de 5 égale à 2 racine carré de 7. هذه معادلة غنحسبوها طريقة المعادلات. غنديرو x puissance 2 تساوي غنجيبو هاد العدد هنا يعني جوج جذر 7 ناقص 3 جذر 5. وعندنا جذر 7 صغر من 3 جذر 5 حيت درنا ليهم لا كومباريزون في السؤال بي. ألوغ جوج جذر 7 ناقص 3 جذر 5 أصغر من 0. وعندنا x puissance 2 تساوي جوج جذر 7 ناقص 3 جذر 5. وهذا العدد صغر من 0 والعدد اللي فيه الأس ديما موجب، يعني بحال قالوا لنا هنا العدد الموجب يساوي العدد السالب، يعني هاد ليكواسيون هادي ما عندهاش حل. يعني غنكتبو ليه cette équation n'a pas de solution. وهنا كيسالي الفيديو، راه باقي الجزء الثاني من التكمله ديال الفرض، حيت الفرض خاصنا نديروه في ساعتين، وهذا الفيديو غيكون فيه ثلث ساعه. ما ننساش تحط معك واحد اللايك وتشترك في القناه، وشكرا.